السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. طبعا آسف على السحبة، واليوم فيديو بخرائط جوجل، نظريات يعني عن سجون صيدنايا وأشياء يعني. طبعا قبل ما نبلش لا تنسوا لايك واشتراك، وخلينا نبلش. أول إشي أتوقع إنه هاد هو سجن صيدنايا العادي، أما صيدنايا الأحمر أتوقع سجن صيدنايا العادي ما ضل فيه سجناء. سجن صيدنايا العادي هون، هاد هو، هاد هو موجود، شكله على حرف U. ليش على حرف U ما بنعرف. طبعا هاد الأحمر اللي هون شايفينه أتوقع هو إيش كان اسمه، هو الفرن يلي فيه المدخل السري اللي بدخل لجوا، لجوا الطوابق الثلاثة اللي تحت. في بداخل الفرن، أتوقع كمان في برا الفرن، كمان في بالمطعم باب سري بفوت كمان. طبعا أول شي إذا بدنا نشوف صور من السجن صيدنايا الأحمر، شوفوا نعمل هيك، ما في ولا شي. نروح على سجن صيدنايا العادي، وينه؟ هاد هو، نشوف عنه، نشوف عنه صور. طبعا أول صورة كذب، تاني صورة ممكن تكون حقيقية، تالت صورة 90% ممكن تكون حقيقية، آخر صورة 0% تكون حقيقية. حرفيا يعني بالسجون ما في هيك، مثل دراسات اجتماعية وألعاب وما بعرف إيش. المهم تشوفوا، لا وين فتت؟ تشوفوا كيف محوط السجن. شوفوا على هذا الخط الأسود، شايفينه؟ تمام، ثواني شوي راجع لكم. طبعا رجعت لكم، رجعت لكم يا جماعة بعد ما طلعت على السطح، لأنه أهلي الصراحة بطالعوا أصوات. أول إشي ثواني أكون على الدرج أحسن شي. أول شي يا الله على صوت المطورات، يا الله ما بخلي الواحد يصور. هي معاناة اليوتيوبر السوري. تاني اشي، قبل ما اكمل، الحمد لله انه تحررت سوريا من نظام بشار الخنزير، والف مبروك للشعب السوري. نرجع نكمل. ثواني، الأدوات على الفرشاة. شايفين هذا المربع اللي حاطط عليه دائرة؟ ثواني، هذا المربع الصغير، خليني اطلع من لا اطلع لي. شايفين هذا المربع؟ هذا المربع يلي ما أنا عم بتفرج على قناة جميل الحسن، أتوقع ما راح يعرف إيش هو. هذا كان في إنه فتحة تهوية بطالع هوا، مثل، وهو شم الريحة وقال إنه في ريحة جثث معفنة. طبعا هون في طاقة شمسية مبين، بس بقولوا انه ما في كهرباء خالص. طلع هون كمان هون 3 ألواح طاقة شمسية حرفيا. هون سؤال، هون ايش في يعني؟ هون ايش في؟ كمان ليش هيك؟ وفي هذا الأحمر أتوقع الفرن. بس إن شاء الله إنه هذا يطلع السجناء معتقلين من هذا المسلخ البشري إن شاء الله. في 3 طوابق تحت الأرض أتوقع، حكيت لكم. ثواني شوي راجع لكم. رجعت لكم أخيرا بعد ما كان في تريلا عم بتصيح يلا على البندورة، يلا على البليلة، يلا على الليمون. المهم أتوقع كمان في سجن تاني يعني اسمه سجن صدنايا الأبيض. طبعا لا تخافوا، هاد ما هو صوت ضارب، هاد صوت حدا عم يلعب طابة. المهم ثواني، ومشان يكبس من الأطراف سجن. ثواني، صيدنايا الأبيض، أتوقع في هيك سجن، أتوقع. وينه؟ بحثت عنه، وينه؟ هون سجن صيدنايا، هون سجن صيدنايا، ما في سجن صيدنايا الأبيض. المهم إن شاء الله بكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا اللايك والاشتراك، وبس مع السلامة.